مالك؟ انا الصراحة ما بغيت لا كاس الماء لا والو، انا بغيت كاين شي. زيني انا. زيد. سمعي نقول لك، سمعي نقول لك، هو كلشي عندي في التليفون، ولا مشيتي قلتي شي حاجة راه غنصيفط هادشي كامل لخوك، وانا داخل الحبس، عندك ربح كالخطيه. انا خليت لك يلا الله يخفيك الحق. داك الشماته ديال وسامة تحدى لي على اختي اخويا. اش تقول اخويا تحدى لي على اختي ولد النهار الاول قريت في عينو على النهضة. ولد الحرام عطيتو ديك النهار واحد الصخريط ديال الدار وجا لقى الدار خاوية وتعدى عليها ولد الحرام. خويا داك الدري اللي خدام معاك. ويلي شكون فيه؟ حمزة. واش حمزة؟ لا ديك شكون؟ اسامة. اسامة؟ ولد الحرام، ولد الحرام، والله يضحك عليا ولد الحرام. كندخلو غدرنا. قتلو قتلو غنمشي نقتلو دابا. شوية عليك مهدي، شوية الله يهديك. غادي نتبعو فين غادي نتبعو؟ خليني نمشي والله تقتلو والله. البوليس والله تنقتلو. البوليس اجي من هنا اجي. والله تنقتلو والله. فين هي؟ هي دابا جلسي وعاودي لخوك. عاودي لي كلشي. عاودي لي كلشي باش تعرف انا شنو ندير. فوقاش هادشي كان؟ عاودي لي كلشي. عاودي لي فوقاش كان هادشي. هذيك النهار اللي تسخرتي. قلعها واللي ليها. توكل على الله مهدي ونحيد لك الفاصمه. خفت نكمل عمري كامل عمى. لا لا ما تقولش هكا. الطبيب قال لك حيد هذيك النهار، انت ما بغيتيش تحيدها. انسان توكل على الله. ما قدرتش. انا مهدي نحيد لك الفاصمه. اجي اختي سكينة. غير صاي غير صبر مهدي، غير تشوف. توكل على الله المهدي. فين كنت يا مهدي؟ كنت غير برا. ياك قال لك الطبيب ما تبقاش تخرج على مهدي بشوية عليك، تتقنط ترجع. جالس وكتقنط عافاك، كتقنط واش ما دير؟ وغير صبر دابا شنو غدير؟ راني صابر. جلس. شنو خاصك عندك؟ شي حاجة؟ ما جيبيليش. خديجة، خديجة. نعم. جيبي المهدي يشرب. هي اصلا كانت جايبه. هاك اخويا تشرب كاس الماء وحاول على راه كان خارج. حاول هاي يدك من هنا. كان خارج تنقول له خديجة ما حاول على راسك ترتاح وان شاء الله ما غادي يكون هادشي. واش غنبقى جالس في الدار؟ راني قنطت عباد الله. واش نبقى جالس انا وخدمه؟ دابا تولي ان شاء الله مزيان. كيفاش ما نصبر انا؟ ان شاء الله تولي مزيان. ما عندك ما دير دابا الصبر. انا شوية. فين هي خالتي؟ ما عرفت فين راها كاينه. قلتي لها كطيب الغدا. قلتي لها بغيتها. واه فاتحة فاتحة. ولدي لا كي بقيتي؟ لاباس عليك؟ هانا لاباس عليك. مالك مالكيش علاش مشيتي تطيب الغدا؟ هادو اش كيديروا؟ يا وليدي راه ما تيديروا والو. خويا راه ما كيعجبهاش شغلنا. تنقولوا لها نقضيو وهي تتقول لك لا تتبغي راسها. تنبقى نقول هادي نوضي ما تتبغيش، نقول هادي نوضي ما تتبغيش. شنو غادي ندير؟ غير وانت اللي ما كتبغيناش. راه انت شغلك ما كيعجبش. صافي ما نقضي شغلي لراسي. تيفقصوني وتدقوا لي قلبي حتى الساعة الكوزينة. تيطبقوا لي قلبي حتى وحده ما تدير شي حاجة مزيانه والو. لا حول ولا قوة الا بالله. لا اله الا الله. خالتي ما تبقيش كتنوضي كاع تجيب. ايوا ما لقيتش علاش نجلس. لقيت علاش نجلس. شغلنا ما كيعجبهاش. ماشي ما تيعجبنيش. الله يهديك. ماشي ما تيعجبنيش، ما تيجبدوش الركاني. هو ماشي مشكل، ماشي مشكل. لا وليدي راني وجدت. ايوا صافي حطونا نتغداو. واخا وليدي. نوضي خديجة خيتي حتى نتغداو. هاكا غيبقاو. نوضي يا خديجة، نوضي يا منيرة، نوضي يا زعتره. وحده وصافي. ايوا هاكا غيبقاو. ايوا نوضي انت. ايوا والله هاك اسمع. لا ولا نوضي خديجة. يلا اسمع. اقول لي اخي اسامة شحال دوزتي داك l'ensemble الكحله؟ دوزتها ب واش النايك؟ النايك ب 1200 درهم. مزيان. ال Air Max هذاك البيضاء؟ ال Air Max البيضاء لحقاش كان جا لها خويا المرة الاولى وعاود جا لها خليتها له ب 36 36000. مزيان ماشي المشكل. جلس اخويا باغي نهضر معاك. جلس اخويا اسامة انا ما عندي على من نشكي، كاين غير الله وهاد الساعة نتايا. انا معاك خويا باغي نشكي عليك وصافي. مرحبا. قلبي غير يطرطق. هضر اخويا. خويا ولا اني تبقى بيناتنا. كعارف اللي كاين، كعارف اللي كاين. راه انت خويا وما لا مش خارج. خويا ما نكذبش عليك، المعلم عنده واحد اختو واخويا كي داير الزين تباته اللي بغيتي اخويا، الاداب الصواب اي حاجة كيما جيتيها كاين، فين ما جيتي اخويا اسامة. اخويا بغيت نقولها له مرقان وحشمان والله العظيم، باغي نقول له باغي نديها. السلام عليكم، كي دايرين الدراري؟ لاباس السي مهدي، اجي جلس، اجي جلس السي مهدي عندك. جلس السي مهدي. دابا شوية بلا ما تشكل، بلا ما تشكل، بلا ما تشكل. كي بغيتو؟ مزيان. كي غادا الخدمة؟ داخل الحمد لله. كاين شي حركة ولا والو؟ الحمد لله الحمد لله. ايوا انا بقيت نجي انا لهاد المحل هذا، غير الدري مسكين كتصيفط مع المراة كتقول له سير معاه وصل. اما انا والله ما بقيت نقدر نجي لهنا كاع والله العظيم. هو المهم اصحيحتك انت مزيان؟ لاباس الحمد لله، اللهم لك الحمد. الحساب وصلك البارح بعدا؟ ديما كتوصلني داك الشيء. وشوف هو هذا راكم نتوما بحال اللي كاينين داك الشيء كيما كنت خدام كيما باقي. راك عارف السي مهدي، راني عارف حمزة خلاص راه كبر معايا. راك عارف المعلم، وتا انت راك بحال خويا. راك عارف المعلم. دابا المهم غدا ان شاء الله دوزو عندي للدار. لا ما تكلف راسك، دوزو عندي تنكلف راسي، غنذبح لكم انا جدي. دوزو عندي صافي صافي، الله يهنيكم. صافي غادي. مرحبا بكم الدراري. الله يحفظك السي مهدي. الله يجازيك بخير. فين هو داتاي؟ انا جاي اخويا. شوية المعلم شوية. قلت لكم تبقاش تقول لي المعلم عيط ليا المهدي. ماشي مشكل انت اللي كاين. الله يحفظك اخويا حسام. كيتهلا فيك شوية حمزة ولا؟ مزيان الحمد لله. تهلا فيه. ضروري. تهلا فيه. ضروري. نكب فينا هو داك كب الناس حمزة، كب الناس. عاد جلس المعلم. كب الناس. كلشي تيقول لي المعلم. اسامة. اسامة. السي مهدي. واحد الطريقة الله يرضي عليك. مرحبا السي مهدي. اسامة. السي مهدي. واحد الطريقة الله يرضي عليك. السي مهدي. عافاك لما هزات القفات وصلها عندي للدار، راه ما كاين حتى واحد، كاينه غير اختي مسكينه بوحدها تما. اللي حداك السي مهدي. كاين اللي تخدم من السويقه ديالها الله يرضي عليك. مرحبا مرحبا. الله يرضي عليك. خويا بغيت نهضر معاك. ياك لاباس اخالتي؟ شي حاجة؟ السلام عليكم. السلام. كي بقيتو؟ بخير. كي دايرة الصحة مزيانه؟ بقيتي اخالتي مزيان؟ ولاباس اللي لقيتكم نيت مجموعين. ايوا فين نكونوا الا ما كناش مجموعين؟ ايوا لا اله الا الله. كي دايرة الصحة شوية بعدا نتايا؟ ولك الحمد شوية الحمد لله، راني قنطت. لا اله الا الله. قنطت والله حتى قنطت. ماك بنتي هاد الايام ماشي هي هذيك. ما معليش. اجي لهنا اجي لهنا. مالها مشات ولا؟ مالها هادي مالها هادي؟ مالها فين مشات؟ هادي غير وليت تنهضر معاها واحد جوج ثلاثة تتزيد. ومالها ياك لاباس شي حاجة؟ بوحديتها تتجلس غير بوحديتها، ما فهمت والو، ما فهمت حتى شي حاجة. واش خصها شي حاجة ولا؟ لا ما خصها حتى شي حاجة، غير مهم ما فهمتهاش. فوق ما تنبغي نقولها اجي. صافي دابا نهضر معاها، دابا نهضر معاها. راه خصها شي حاجة. ما يمكنش. كانت باغا تقول لي شي حاجة وسمعاتك، شي حاجة باغا تقولها ليا واقع. ايوا ولكن علاش انا شنو انا نقول؟ لا وا دابا صافي راك عارفه شي حاجة بيني وبينها راك عارفه. ايوا ما يمكنش. صافي ما تبقيش. خصني نعرف. ما تزيديش فيها خالتي شي. خصني نعرف. خذوا خذوا خذوا. نعم. هاكي كره خديجة. خذوا. زيدوا كره. خذوا خذوا. بسم الله. نقي نقي المهدي نقي. كناكلوه هكاك انا. لا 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 نقية. وانا مزيان المعدة اصلا. ما درتي درجه على شمال. خديجة كولي. انا كناكل. زيدي كولي. كولي خالتي. مال هادي؟ مالكم؟ مالكم؟ والو ما كاين والو. والو والو. هادشي اللي جا في دابا شنو؟ شكون اللي جا؟ خديجة كتقيا وكلا ضرها المعدة. شوفيها نوضي شوفيها. ماما عمانا. نوضي شوفيها. شي حاجة. ودا خالتي نوضي. ما عجبانيش. ودا خالتي. ما عجبانيش. نوضي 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 انت شوفي. سيري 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 شوفي انت تقدر تقول لك شي غادي تشوف معاها. سيري سيري شوفي. ها؟ هادي. ايوا كنتو كتقيا تكون ضرها المعدة. مهدي خصنا نديو خديجة للطبيب. مالها؟ ها تتقيا. كتقيا ديوها للطبيب. خصنا ضرها وقيله المعدة. خصنا لا حمزة يجيب لنا شي طاكسي قدام. انا نصوني عليه. يلا شنو تسمعيني انت؟ ياك انت قلتي لي صوني عليه. هو دوزي النمرة وانا نهضر معاه. ها انا نعطيك واخا. هاك صوني ليه. شد. صبيري شوفوا راه يكون خدام. وقيله. الو حمزة فين راك؟ جيب شي طاكسي دغيا وجي للباب دغيا. يلا. ما تفقدش راسك مهدي، ما تفقدش راسك. قولي لي شكون هذا، قولي لي قولي له انت شكون هذا، تهضر وسير قولي له شكون. ما تفقدش راسك مهدي. والله تنقتلو على رقبتي. الله يهديك مهدي. ثلاثة هي اللي كندير شي حاجة. راه اليوم غادي يقتلو. زيد مني شوية عليك، زيد فقستي خوك هو مريض. شكون هذا؟ شكون هو؟ تقول لي شكون هذا؟ زيد شوية عليك، جلس شوية، جلس شوية الله يهديك. تقول لي شكون هذا؟ شوية عليك، غير بشوية عليك. دابا تقول لي شكون هذا؟ دابا نيت، دابا نيت تقول لي دابا شكون هذا؟ شكون هذا؟ دابا هضري هضري قولي، هضري دغيا. خويا داك الدري اللي خدام معاك. ويلي شكون فيه؟ حمزة. واش حمزة؟ لا داك شكون؟ اسامة. اسامة؟ ولد الحرام، ولد الحرام، الله يضحك عليا ولد الحرام. كندخلو كيغدرنا، قتلو قتلو، غنمشي نقتلو دابا. شوية عليك مهدي، شوية الله يهديك. فين غادي تتبعو؟ فين غادي تتبعو؟ خليني نمشي والله. البوليس الله يتنقتلو، البوليس اجي من هنا، اجي الله يتنقتلو والله. فين هي؟ دابا جلسي وعاودي لخوك، عاودي لي كلشي، عاودي لي كلشي باش تعرف انا شنو ندير. فوقاش هادشي كان؟ شنو عاودي لي كلشي، عاودي لنا فوقاش كان هادشي. هذيك النهار اللي تسخرتي. دابا هذا عطيني هاد الصخرة هادي، غنطلع على الله نلقاها بوحدها. هادي هي الطابة ديالها، نطلع نشوف شنو كاين. قرا واحد السخانه صيفطها لنا علينا. شكرا. شي كويز الماء اختي. مرحبا خويا. مالك؟ انا الصراحة ما بغيت كاز الماء لا والو، انا بغيت كاين شي. سيني انا. زيد. سمعي نقول لك، سمعي نقول لك، هو كلشي عندي في التليفون، ولا مشيتي قلتي شي حاجة راه غنصيفط هادشي كامل لخوك، وانا داخل الحبس، داخل الحبس، عندي كيربحك الخطية. انا خليت لك يلا الله يخفيك الحق. خويا راه شوف داك الشماته ديال اسامة تحدى لي على اختي اخويا. اش تقول اخويا؟ تحدى لي على اختي ولد الحرام. النهار الاول قرات في عينو على المغرب ولد الحرام، عطيتو ديك النهار واحد الصخرة ديال الدار وجا لقى الدار خاوية وتعدى عليها ولد الحرام. حسبتو بحال خويا، حسبتو بحالك حمزة زعما، فهمتيني؟ ودرت فيه الثقة وقلت راه هو شفتو دريري زوين، ساعة ولد الحرام طلع الدار. انا كنت باغي نقول لك بداك السيد ما مرتاحلوش، ولكني حشمت منك انت، شك انت هو عزيز عليك. اخويا حمزة حيت انا عور ياك، حقرني ما عورش راه مازال غتبرا. حقرني اخويا. اخويا المهدي اختك ضربها على حسابي وانا نتزوج بها، نكون هاني من هذه الناحية، راه شحال هذه باغي. كيفاش اخويا حمزة تتزوج بها وهي حامله؟ حامله اخويا حمزة. ماشي مشكل اخويا المهدي، ماشي مشكل. خويا درتي هاد الهضرة هذا والله ما نساك خير. شوف راه انت اخويا وشحال هذيك كنت باغي نقولها لك وانا حاط عليها العين وما قديتش اخويا. كون جيتي من شحال هذا حمزة ما يطراش هادشي. حتى دابا ما كاين باس، قدر الله ما شاء فعل. اخويا ولكن داك الشماته شنو ندير معاه؟ راه غنقتلو يا انا. كون هاني من هاد الناحية، راه لاقي له الضربة اللي غادي تغدرو. شنو دير حمزة؟ قول لي شنو دير. كاين حل واحد اللي غندير. شنو؟ باش ما نديرو لا شوهه لا والو، غندير له شوية ديال الغبيره في راك كما من عقلك. صيفط مول الحبس. الحبس. بغيتك تغبرو اخويا، بغيتك تغبرو. كون هاني اخويا. الله يسهل عليك اخويا حمزة. الله يرحمك الوالد اخويا. انا نوريك ولدي اسامة تكرفس على بنات الناس باش نعلمك. انا على نيتي كنقول لك راني راه عجباني. اسامة oui اجي اخويا اجي. اخويا راني دابا مشغول بشي حسيبه. هادو المصبان الله يتوب عليك، قول له راه صيفطنا حمزة. ما تهضر معاه ما غيسيبولناش دابا هاد الليلة. تهضر معاه ما والو. سير راه عارفني هو ال système ديالي. انت عاد جديد ما عارفش هادشي، وصل هادشي اللي دير داكشي اللي قلت لك وصافي. واش معصب اخويا حمزة؟ ياك ما ياك لاباس؟ ما والو اخويا، الساعات ولا صافي. شي حساب ماشي هو هذاك وكان ياسر يا، ولكن نقداو حسابنا ضروري فهمتي. صافي ياسر قضي الغرض. واسي الطاهر كي داير؟ لاباس عليك؟ هو هذاك اخويا الطاهر ما كاين ما نخبي عليك، راني ما باغيش ندخل للحبس ولا شي حاجة. راه الدري اللي خدام معانا اخويا الطاهر وكيخلوضوا داك الشيء، ما نعرف شنو عنده في الشكاره، كان كيهضر في التليفون، ما كاين غير البيضة الغبرة. المهم راه صيفط يقضي شي غرض، الزنقة 16 بالضبط غتلقى مصبانه تما، راه كاين تما. شوف شنو كاين اخويا، راه انا ما باغي نضرب حبس والمعلم عور مسكين، راك عارف اللي كاين. الله يجازيك بخير، ما كان حتى شي حاجة سمحوا لنا. الله يرحم الوالدين، الله يجازيك بخير. حبيبه ديالي انا لقيتيني غادي نفخر المعلم، ديروا واحد السخيره وكذا، هادشي اللي كاين. السلام عليكم. وعليكم السلام. لا شافك كنهضر مع المعلم، ما كيهضر معاك البوليس. سيد داك التليفون عندك la carte nationale؟ عندي، ما نسيتها الشاف. ما عندك ديك الشاف؟ ما عندي والو، مسخن المعلم الخدمة. ها هي الشاف، ها هي. كاين والو الشاف، هاد داير الحوايج. كنسكني هنايا في الدوخ، ما عندي والو الشاف، ما كندير حتى شي حاجة، ما كنكمي، ما كان. غادي نصبانه ماشي ديالي الشاف داكشي، والله ما ديالي الشاف داكشي، والله الشاف ما ديالي داكشي، ماشي ديالي الشاف، مع الشيطان الشاف، والله ما ديالي شي حاجة. اصاحبي تغوت اصاحبي، حنا تنديرو خدمة. مهدي الله يهديك الا ما قلنا لك خير فاسمح. ما نكذبش عليك اخالتي، ما قدرتش. يلا يهديك، خفت نتصدم. قلعها واللي ليها ليها. توكل على الله مهدي ونحيد لك الفاصمه. خفت نكمل عمري كامل عمى. لا لا ما تقولش هكا، الطبيب قال لك حيد هذيك النهار، انت ما بغيتيش تحيدها. انسان تتوكل على الله. ما قدرتش. انا مهدي نحيد لك الفاصمه. يا اختي سكينة، غير صاي غير صاي غير صبر، خليها تشوف. توكل على الله المهدي، توكل على الله. راني مخلوعه اخالتي. توكل على الله ولدي، توكل على الله ولدي، توكل على الله، توكل على الله. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. ما تخافش ما تخافش ما تخافش ما تخافش. حل عينك غير بشوية، غير بشوية غير بشوية غير بشوية غير بشوية غير بشوية. تشوف مهدي شي حاجة؟ غادي تشوف الضبابه. كتشوف؟ تنشوف. الحمد لله الحمد لله. الحمد لله. كنشوف. شوفني كنشوفك. اللهم لك الحمد. واش كتشوف؟ كنشوف شحال هذا؟ كنشوف اخويا، كنشوف. الحمد لله الحمد لله. ما نكذبش عليكم، ما ننساش خيركم كامل. وقفتوا معايا في واحد الوقيته كنت محتاج ليكم كامل. هذا واجب ديالنا، فهمتي؟ وبالاخص انت يا حمزة درتي فيا واحد الخير والله ما ننساه اخويا حمزة. اختي امانه عندك اخويا حمزة. الله يرضى عليك. صافي يا خالتي، الله يرضى عليك. جرب بحالك بحال الوالدة ديالك. هذا واجب. جا والديني راك ولدي، جا بنت الناس. راكي راه ما نكذبش عليك، راه صبرتي معايا شي صبر ما تصبروا حتى شي مرة مع شي راجل. لا ما تقول اخويا المهدي هاد الهضرة، انا اختك راه شحال هادي وانا باغيها، وخاطر هداك الشيء اللي طرا راه مازال باغيها وقلتها لك وغنعاودها لك. شنو قلتي اختي خديجة؟ انا خويا اللي درتيها انا معاك. ايوا السي حمزة ما نقول لكم انا الله يكمل عليكم بالخير اخويا حمزة. ايوا اخويا حمزة الله يكمل كلشي بالخير، الله يحفظك اخويا، الله يسهل عليك. ايوا لازم شي فاتحة واقيلا. اييه بسم الله.